على بالي كامل عندكم حبيبات ليمون راهم في الكوزينة قاعدين يشوفوا فيكم وتشوفوا فيهم. جيبوهم وروحوا نديروا بهم اروع كيك بالليمون، خفيف بنين ومنعش. عندي هنا زوج حبات تاع البيض مبشور تاع الليمونه ونص كاس تاع السكر، نخلطهم مليح بال fouet ومن بعد نضيف عليهم نص كاس تاع الزيت ونكمل نخلط. هنايا ضفت ربع كاس تاع عصير ليمون، كملت خلطت ودرت تانيك ربع كاس تاع الحليب، نخلط مليح. ومن بعد نديرو زوج كيسان ونص تاع الفرينة اللي كنت غربلتها مع paquet تاع la levure chimique، ومن بعد نبدا نخلط مليح هنا ب la spatule من الفوق للتحت. ومن بعد نروح نجيب le moule تاع الكيك تاعي كنت دهنته مليح ب la margarine ونفرغ فيه الخليط هدايا، ومن بعد ندير هذا الخط بالموس هكا باش الكيك تاعي يدخل له الهواء لداخل ويطيب لي مليح. نطيب الكيكه تاعي على 180 درجه مده 45 دقيقة. هنا حكمت 150 غرام تاع sucre glace، ضفت عليها عصير ليمون حتى ولا عندي glaçage. ندير ال glaçage هذاك فوق الكيكه تاعي بعد ما كانت بردت وديموليتها، نزينها ب les zestes de citron مع شرائح الليمون وشوفوا لي الخفة ديالها.